سورة ياسين مكية. سورة ياسين مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين ياسين والقرآن الحكيم. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. فهم غافلون. فهم غافلون. غين को मोटा करो बेटा. غافلون. غافلون. لقد حق القول. لقد حق القول. على أكثرهم. على أكثرهم. فهم لا يؤمنون. فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم. إنا جعلنا في أعناقهم. في أعناقهم أغلالا أغلالا فهي إلى الأذقان. فهي إلى الأذقان. فهم مقمحون. فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. فهم لا يبصرون. وسواء عليهم وسواء عليهم أأنذرتهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم أم لم تنذرهم ذرهم ذرهم لا يؤمنون. لا يؤمنون. إنما تنذر إنما تنذر من اتبع الذكر من اتبع الذكرى وخشي الرحمن بالغيب. وخشي الرحمن بالغيب. فبشره بمغفرة وأجر كريم. وأجر كريم.